نعم. البرتقالي يليق بك. الله يخليك، اهم حاجة ما تعصرنيش. اهم حاجة شنو؟ ما تعصرنيش. ليمون زعما. جا معاه l'orange ولا ما جاش معاه الليمون؟ ما جاش معاه الليمون، جا معاه زوين. لا يا شيخ. حتى هما قالوا لك جا معاه زوين، ياك؟ كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ بخير؟ حنا كنا في بوسكوره وراجعين. الاشتراك والجرس. صافي، يلا نصب. فكراتني، ما تنساوش ديرنا like. اسمعوا كلام ايلا يا جماعه، اسمعوا كلام ايلا. عافاكم الله عشان يخليكم. ايلا ما تزعلش. ونايا هاي. subscribe. subscribe. نايا داخلين للزعلوله. كنا في بوسكوره، تغدينا وراجعين، غادي ندوزو الولفه عند بو حسن، عنده عيد ميلاد. اليوم عيد ميلاده. كتبوا لي كلكم سنة سعيدة بالصحة والسلامة يا ربي. سنة سعيدة. طول العمر با حسن. قولي عليه هنا باش من يشوف الفيديو هذا. سنة سعيدة. يفرح. شوفوا شوفوا، انا نوريكم واحد الحاجة كتعجب سنة بناتي. سعيدة. شوفوا هنايا في سيدي معروف، ملي كتكونوا غاديين راجعين كاينه واحد الهبطه وحنا مسميين عليها الزعلوله، كيوصلوا لها كيقولوا لي البنات الزعلوله ماما. احنا غنهبطوا دابا في الزعلوله، قلت ما يدار. عادي يا عادي. اوب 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 اوب. الزعلولة تتبع. هيا شوف، هاي الزعلوله ديالنا حنايا. أوه. كتضحك على الزعلوله. الزعلولة كانت هنا بعد الآن. شحال زوينات هاد البنيات، يا ربي تحفظكم ليا يا ربي، قولوا امين. دايوا لي مع بنياتي، ربي يحفظهم ويحنن قلوبهم على بعضياتهم. بس يا ايلا. ها هي ماما عاوتاني بتتكلم. كاينه طالعه وهابطه، ويحفظ لكم حتى نتوما ولادكم وحبابكم يا ربي امين. كما قلت لكم كاين عيد ميلاد با حسن، غادي نمشيو نباركوا ليه العيد ميلاد، ولكن قبل ما نمشيو نمشي ناخذ ليه cadeau. هذيك المرة كنت جالسة مع ديك السيمانة وقال لي سالات لي الريحة، خاصني ريحه، فقلت نمشي ناخذ ليه ريحه ونطلعوا نقولوا ليه سنة سعيدة وحلوه لذيذة. يا كنايا، سنة سعيدة وحلوه لذيذة. حلوة لذيذة. ناخذ شي كاطو صغير ونديرو فيه شمعة. gâteau. gâteau نديرو فيه شمعة ونطلعوا نقولوا ليه سنة سعيدة. هايا هاد البلاصة هادي الا مشيتي على اليمين كاينه الجامعة اللي قريت فيها انا، la fac اللي قريت فيها مني كبرت، زعما مني كبرت صافي. ومشيو نباركوا ليه عيد ميلاد، نجلسوا معاه واحد شوية وندخلوا للدار. دابا 6 البنات، غدا ان شاء الله باذن الله l'école، فيلا يدخلوا نمشيو للدار مع ديك 7، يلاه يغسلوا وينعسوا وانتم معنا. حيت ريحه الرجال تكون زوينة، ما تنعرفش انا ناخذ هادشي الرجال. صغير كبير؟ لا بابا. الوالد. الوالد جهداش تقريبا. ما عرفتش، عطيني ونشوف. ما شنو الاثمنه اللي كاينين؟ كاين تقريبا من 80 درهم من الفوق. وما كاينش pack فيه ريحه و déodorant؟ كاين فيه pack déodorant و gel douche و after-shave كاع احسن ليك. شوفوا ما عرفتش ناخذ هذا ولا pack، شنو اللي احسن، ريحه بوحدها ولا pack؟ و le pack غيستافد، كاين. ولكن ال pack واش الريحة ديالو زوينة؟ لا، زوينة زوينة، عطيك pack. عطاني هذا ال pack. Hermès، Hermès، هذا الناس كبار كيقولوا هاد الباك. نشوف شنو فيه هذا، فيه ريحه وريحه. عندك الريحة، عندك gel douche، après-rasage، وسبراي ديال le corps مورا الدوش، وهذا ديال الجيب. هذا ديالاش؟ بارفان ديال la poche. زوينة هذه بالنسبة للوالد، خير. صافي هذه لا احسن من ناخذ ريحه وحده. احسن والله ما احسن. صافي. وفري كيتقام عليك رخيص. صافي. ريحه بوحده غتقام عليك ب 120. لا في بال. 130 ما كاينش لاش، اللهم خذ ليه coffret. شنو هاد الروايح اللي عندك فيهم زوينين؟ ناخذ شي ماما ريحه صغيرة. الوالدة. الوالدة انت شوف. لا ما عرفتش انا هادو Bleu Chanel، Coco Mademoiselle. صافي بلا ما نشم. خير. صافي ناخذ هي هادي صغيرة، ماشي عيد ميلادك. داك الشيء اللي نصايب لك هذا papier. صوبوا لي papier ودير لي ليش عندك sachet كبيرة نشريها من عندك صافي. شنو باغا تشري ليا في عيد ميلادي بنتي؟ gloss هذا. شنو gloss؟ كتحطيه ما كيبانش. حتى انت باغا تحطي تشري ليا هذا. أواعي. يلا حطو نصاوبو l'emballage. جينا ناخدو كاطو. هادي باللوز، بغيتي هادي؟ هادي بانت لي احسن. هادي عندهم اصلا صغيورين حليوات. السلام عليكم. خدينا الكاطو ديال با حسن. هي dommage ما تقدرش تجي، عندها شي شغال خاصها تقضيهم فما تقدرش تحضر. قالت لي حتى الغدا ونجي عند بابا. فها هو الكاطو. اش غنديرو؟ غنديرو surprise لبا حسن. المهم با حسن من هاد المنبر كنقول لك درنا لك مفاجاة على قدنا وربي لي عالم. زعما كون كان بامكان نديرو اكثر كون درنا اكثر من هادشي. سنة سعيدة بالصحة والسلامة ان شاء الله، والله يطول في عمرك يا ربي ويحفظك لينا. حنا نطلعوا للدار. شوفوا البنات فرحانين فرحانين. وانا دخلت دابا لقيت جوري. اش قالت لكم ماما جوري؟ دابا هي 3 ايام وهي كتقول ما عرفتش انا واش عماتي غادي تفكروا. اجي يا جوري هاك. البنات شراو ليه cadeau، انت شريتي ليه حلوه. يلا هاكي عطية الحلوه. هاي الحلوة. قولي joyeux anniversaire. اها اش كانت باغا دير؟ والو، من الصباح حلوا لي الصندوقه يا ليا نمشي نشري لبابا حلوة صغيره. نشري لها صغيره. قال لي يا بابا كنعطيك 400 جيب لي كريم ليفيا وجيب. قالت لي كريم ليفيا. اه قالت لي لا، قال انا نعطيك. قالت لي لا، انا اللي غنعمل فلوسي نشري لك حلوة ها انت صغيرة. شريتي لي الحلوه، انا جبتها لي على اساس انت اللي شريتيها وندير لي. لك فيها الشمعه. مسكينه، شوفوا جوري مسكينه. نجيب لك قرعه المناضه صغيرة ديال الكانيطه. باغا تشري لي. ها هي يلا المناضه ما جبتهاش حيت انا عارفه السكر، ما بغيتش نجيب المناضه، ولكن الحلوة هي خديتها دابا. ها هي اللي دايرة ماما. لا جابت لك cadeau ماما. حتى انا. اه جابت لك ريحه ونا يعطي لبا حسن ال cadeau. merci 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 beaucoup زيدي عندي زيدي. انا سعيدة بالصحة والسلامه. الله يبارك بنيتي، الله كل ما يقويك خير. كتمنى الله تجيبو يحفظك. سيني نايا. وتعيش وتعاود. شو راه فيق من الناس مسكين كيفيق بكري، كيخرج يخدم مع 6 الصباح فكينعس في العشيه. يلا حل ال cadeau. شكرا بزاف بنتي، شكرا بزاف، شكرا بزاف. حل ال cadeau. هي دابا ما كاش كاين. علاش نجبد حلو؟ شوف هاي ها منين كتهز، حلها قلب منين تحل. انا ما عرفت هادشي منين كيتحل. من هنا دفعها دفعها من الجنب. ها انت حسن، انت راه جابوا لي ريحه. ماشي عيد ميلاد، جبنا لك وحده صغيره. Cadeau. دفعوا من الجنب، غير من جنب واحد دفعوا غيخرج من الجنب الاخر. شو شحال حنا مضاربين وهو راه كيتحلى من هنايا، ما مولفينش حنايا بهاد كيجاك. هادي ريحه، وهادي ريحه ديال اللحم. هذا gel douche باش تدوش. وهذا كريم ديرو من بعد الحسانه لهاد اللحية هادي. وهادي ريحه تاع الجيب، هادي حطها عندك ملي تكون سايق. ريحة ديال الجيب. الجيب هادي تهزها معاك. هذه ريحه وهذه عقل. هذيك ديال شو راه كان جابد حوايج وكيطوي فيهم كيقاد مريم. هذا فاش كدير الحلاقه، هذا فاش كدوش بهادي كدير. الله يخلف عليك. ايوا سنة سعيدة بالصحة والسلامه. الله يقوي الخير. كل ما تمنيتي. انا ديك السيمانة قلتي لي بغيت ريحه وقلت لك غنجيبها لك. كاينة. ايوا صافي. شوفوا شوفوا حجبانو، شوف هبط هبط راسك، شوف شو حجبانو مدلين. خاصك تقطعهم، خاصك تقطعهم، خاصك تقطعهم. لا، راك تغسل هذا cadeau الصباح. جابوه لك البنات والكاطو جابتو لك جوري. انا يختار الجوع. شكرا بنيتي. يلا سيروا غنيو لبا حسن. شو تغنيو لي؟ شي واحد الكاس فين حاطين؟ وحيدوا بابا داك الكاس من حداك. يلا anniversaire، joyeux anniversaire با حسن، joyeux anniversaire، happy birthday to you، happy birthday to you، happy birthday to با حسن، happy birthday to you. يلا غني لي انايا. يلا حالا بالا بالا حيوا ابو الفصل، هي هيكون عيد ميلاده الليلة اسعد الاعياد، يحيى ابو الفصل هي. يلا شكون غيطفي مع با الشمعة؟ شكون؟ واحد جوج ثلاثة. ثلاثه، يلا طفوا مع بابا. برافو. حنا جينا للدار الحمد لله. خليت بابا مسكين فرحان. هو راه كيف ما كنقولوا غير ال geste هو اللي qui compte، كما كنقولوا يعني حاجة بسيطة راه كتفرح الواحد. وكما قلت ليه يعني كون بامكاني ندير ليه شي حاجة اكبر واكبر واكبر. يستاهل كل الخير على داكشي اللي دار معنا مني تزادينا حتى لدابا. صراحة الحمد لله. dommage اي ما قدرتش تحضر اليوم. المهم جيت انا واحمد، دازت قدا شي حاجات كانوا خاصيننا من البنات، راكم عارفين قلت لكم. هادي جاب اناناسه كانت كنهج انايا، اناناس كانت طالبه عليه هنايا الخل، الرز المساند الرسمي باقي عندي، وفين ما كيمشي احمد يتقدى كيجيبوا ليا. هادي ما عرفهاش شناهي، تنقرا عليها ما عرفتش شناهي، تلقاها في الميكا. قال لي انا ما خديتهاش، قال لي واش حطها ليا بالغلط ولا شنو، ما عرفتش شناهي اصلا. تنقلب واش زبدة واش جبن واش فرماج واش، تنشوف شنو هي. confiture هذا بالاخص انا اكثر واحد تيبغي هو انا. جاب dinde fumée، جاب فرماج احمر، داكشي باش كيفطر. هادشي تقريبا احمد اللي تياكلو تقريبا. انا اكثرية الجبن ولا الزبدة. جاب هادو البنات، وهاد الزبيده انا تنحماق عليها تاع سنترال، كتعجبني بزاف، كنطيبها وكناكلها بجوج. نيسكويك كنسالى اليوم، كنصاوب لهم حليب بالشوكولا اللي كيبغيوه هما في ديال الزنقة، انا كنصاوبو لهم في الدار، كنضربو لهم مع الماء ونيدو والحليب نيدو ونيسكويك. الماء على حساب، ملي كيكون الصهد كندير لهم الماء شوية بارد على حساب الجو. صافي جبنا السنيده باش غنصاوب، هنا يوريكم شنو نصاوب. ها علاش السنيده، ها شفتوا علاش السنيده، ها علاش السنيده. فيما احمد كيتلاقى معاهم ال fraise خاصو ياخذ كمية كبيرة. فهذاك اللي كنا جبنا ديك المرة اللي عقلتو، راه كل نهار انا كنديرو عصير. قرب يسالي، كنا جبنا 11 كيلو واقيلا، دابا خدا عاوتاني 12 كيلو. فغنسالي مع البنات ينعسو ونجي نبالي بيه. راكم عارفين الطريقة اللي تيدير احمد، كنقطعو كندير ليه السنيده، كنخليه يطلق الماء ديالو صافي، كنديرو في ميكات ونديرو في الفريكو. الفيديو ديالي اليوم ان شاء الله يكون عجبكم، فيديو عفوي يعني تصور بعفويه. كاع الفيديوهات انا تقريبا كنصورهم بعفويه، ما كنكون موجده ليهم ما والو، حتى كنحل الكاميرا. فنتمنى يكون عجبكم، ما تنساوش ديروا لنا like، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. باقي تتقلب على تليفونك كي تاسفتي دير ليا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، و bye bye عليكم، bye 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 bye.